السلام عليكم. داخل رمضان كل سنة وحضراتكم طيبين. الجمهور في مصر وفي الوطن العربي مقسوم لثلاث أقسام: عابد وناقد وحاقد، وأنا كلامي ده والفيديو ده مخصوص لأصحاب الأصوات العالية في المساجد وأصحاب النقد والحقد الدائم للأئمة والمشايخ. تلاقي الواحد منهم بيقول الشيخ بيطول، الشيخ صوته وحش، مفيش غير الشيخ ده، عايزين شيخ تاني زهقنا منه، السماعات عالية، السماعات واطية، طولت شوية، قصرت شوية، عايزين درس في الاستراحة، لا مش عايزين درس ولا عايزين استراحة، احنا مش فاضيين، احنا امبارح خلصنا بدري 5 دقايق، عايزين انك تقلد بتوع الحرم وتبكي، اقرا بطريقتك احسن يا شيخ، طول في السجود يا شيخ، قصر في السجود يا شيخ، ابعد عن المايك يا شيخ، قرب من المايك يا شيخ، طول في الدعاء يا شيخ، قصر في الدعاء يا شيخ، الغي الدعاء يا شيخ، وتريقة على الامام وقلة قيمة. بص يا استاذ زمانك يا ترعة المفهومية يا بحر العلم، الإمام طول اليوم بيجهز نفسه ويرتب حاله علشان يصلي التراويح بيك، فبيكون طول اليوم طالع عينه في الشغل، ويجي الفطار يفطر حاجة كده خفيفة علشان يقدر يحافظ على خفته استعدادا للتراويح على أتم وأفضل حال. الإمام بقى في المحراب وهو بيصلي بيك بيقاوم كده بشدة التشتت والضغط والوسواس وأصوات الناس اللي عمالة تكح وراه بصوت عالي، وأصوات الناس اللي بتتنحنح عشان يمكن يكونوا ضجرانين منه وبيقولوا له انجز خلص. وبيحاول إن هو يراعي كبار السن والسقيم، والسقيم هنا يعني المريض لو مش عارف معناها، وبيحاول يراعي أصحاب المصالح اللي عندهم محلات وعمل، وبيحاول يراعي المتشابهات، وبيحاول يكون صوته جميل. يجي بقى المحلل الكرومبو بتاع التراويح بتاع كل سنة، بعد ما كل وشرب وشبع واتفرج على فوازير رمضان، يجي بقى للسقطة واللقطة والتلكيك للإمام، لما ينسى أو يسهى أو حتى يسرح أو يطول مرة في ركعة، فتلاقيه عند باب الجامع كده وهو بيلبس النعل بتاعه. طبعا أنت محتاج إن أنا أعرفك كلمة نعل ومعناها إيه؟ حذائه. وطبعا برضو محتاج أعرفك يعني إيه حذائه. حذائه ديت الشبشب بتاعه، الشبشب بصباع اللي هو بيلبسه. تلاقيه بقى واقف قدام الجامع كده وهاتك يا غمز وتلقيح بالكلام وحركات كده ما يعملهاش شاب عنده 15 سنة. طيب أنا أقسم بالله إن الشخص ده لو طلبوا منه يدخل يصلي بالناس ما هيقدر يقرا الفاتحة أصلا، ولا هيقراها حتى صح. أمال بقى لو طلبوا منه يصلي بصورة طويلة فيها مثلا متشابهات، طب بص يا سيدي، تعالى كده احفظ القرآن وتعلم وادخل صلي بالناس، وأنا والله أول واحد هشجعك، لأنك أنت كده قدمت بديل وعدلت من نفسك. أو حتى على الأقل يا عم علم نفسك أو علم ابنك إن هو يكون شخص صالح، واللي أنت ما قدرتش تعمله مع نفسك اعمله مع ابنك وعلمه. والله لا تلاقي الإمام أول شخص بيشجعه ويجرأه ويخليه يدخل يصلي بالناس. أخيرا بقى يا سيدي الفاضل، ده تطوع. عارف يعني إيه؟ يعني مش بياخد منه فلوس، يعني الإمام شغال عندك تطوع، مش بياخد فلوس ولا مقابل لكده، ولا من مرتبك ولا من غيرك، ولا بياخد مقابل أصلا. فرفقا بأئمة التراويح، وحاول دايما تتعلم تتغلب على شيطانك يا معلم، ما تبقاش انت قايم بدوره في غيابه في شهر رمضان. الوقوف أمام السيوف أهون من الوقوف أمام الصفوف. السلام عليكم.